إن ما يحدث الآن هو بمثابة اعتذار ورد اعتبار رسمي للعالم الإيطالي. Ce qui se passait maintenant, c'est une apologie officielle إن adressée اتهام aux غاليليو بالهرطقة والمروء What happened ليس له recently أي and a أساس half ago ديني. was a result of a great لقد تحولت المؤسسة الدينية إلى رمز للإظلام الذي يرفض التقدم العلمي ويعارض البحث الحر عن الحقيقة. accusing Galileo of heresy and atheism. فنموذج عالم ارسطو الالهي بافلاك الغامضه الخفيه وقمامه
بل دورية. دورات أجرامه التسوية ما هو إلا صرح من النظام والجمال. لذا وجب علينا يا سيدي نتريث قبل أن نشوه هذا الانسجام. كيف؟ الدكتورة لنا ركبنا هاتين نجوم أمام السبنتار. أتتهمونني بالخداع؟ وكيف نستطيع ذلك بحضرة السموة؟ نحن مقتنعون تماما يا سيد خالد بأنه لا يجوز لنا أولياء غيرك أن يصلوا أن يسمي كواكب شك في وجودها بالاسم الثاني الأسرة البريدة الإسلامية. سنون أمين. هل حدث شيء بالنسبة للكواكب الميليشية؟ كل شيء على ما يرام بالنسبة لكواكب سموه. السادة يتساءلون فقط عما إذا كانت موجودة أم لا. أشهدون. الكلام والسادة من خلال الضائع بكل تأكيد يا سيدي. ماذا تحكى عن ضعيفة؟ هذا الطفل يستحق الرسالة. الإيمان بأرسطو والنصوص المقدسة كمرجع شيء، والحقيقة التي نلمسها شيء آخر. أنتم تقولون طبقا لأرسطو توجد أبراج سماوية، لكن لو نظرتم فقط من خلال هذا المنظار قد تضطرون إلى الانتهاء بأن هذه الأبراج غير موجودة على الإطلاق. سادتي أنا أتوسل إليكم بكل تواضع أن تثقوا بعينكم. أنا أعلم الله حقاقي وأنتم تستشهدون بأرسطو. إن الرجل لم يكن لديه إطلاق. والشمس تشرق ثم تغرب ثم تعود إلى مكانها. هذا ما نقوله نحن. فماذا يقول جليل؟ العب. يا صاحب السعادة، عندما كنت صغيرا هكذا وقفت فوق إحدى السفن وصرخت: الشاطئ يبتعد. لكني الآن أعرف أن الشاطئ لا يتحرك وأن السفينة هي التي تفضل. بل إنما يضايقنا فقط هو التعاليم التي تقدم نصوصا محرمة. كذا إن من يمنع القمح سيلعنه الشعب من حكم سليمان. الحكيم يخفي علما من حكم سليمان. حيث توجد الحوار تكون الحظيرة خطرة، لكن في قوة الصبر رزق كثير. من يحكم عقلا خير من يحكم مدينة. من يطعم عقله يكف عقابه. ألا تصيح الحقيقة عالية، فهل من يجيب؟ أيستطيع المرء أن يطأ القمر دون أن تحترق قدمه؟ فماذا إذا كان الله قد أراد أن يترك نجومه تسير هكذا؟ يا صاحب السعادة، لو فطر الله العالم هكذا لفطر أزمتنا أيضا، حتى لو كانت الطريقة بسيطة. إني أؤمن بالعقل الإنساني. أليس من الأرجح عندك أيضا أن يعرف خالق عن خلقه أكثر مما تعرف مخلوقاته؟ ولكن يا سيدي
قد لا نخطئ فقط في فهم تحركات النجوم، بل قد نخطئ أيضا في فهم النصوص المقدسة. اشهد أيضا. انظر، أننا نحب البحث، فالعلم هو الابن الشرعي لنا، بل أحب أبنائنا إليه. يا سيد جاليلي، لا أحد منا يفترض جادا أنك تريد أن تحطم الثقة فينا. صحيح؟ لا تسكب الحمام والطفل فيه يا صديقي جاليلي. نحن أيضا لا نفعل ذلك. نحن محتاجون إليك أكثر من احتياجك إلينا. إنه اقتناعي الذي يسمح لي اليوم ببعض الحرية. قد تصنعني في حفل كهذا أهلس. لو أن الله لم يوجد لكان من الضروري أن يوجد. لنضع أصنعتنا ثانية. مسكين بجد. ليس لديك اقتناع. لماذا إذا هذا الصبر وهذا الخضوع للحسين؟ وفيما نفذ تلك النصوص المقدسة التي تفسر كل شيء؟ العرق، الصبر، الجوع، الخضوع، ثم تجدها الآن مليئة بالأخطاء. لا شيء. 3 دقائق بعد الخامسة. إنها لم يمكن. إنما القوة لا تمكن. إنها لا تستطيع عمل كل شيء لك من هذا الجهل. إذا فالإنسان لا يخشى الموت. هذه ساعة الميلاد. تصور لو وضعه أرقى. إلهي، أشكرك على ذلك. اليوم قد تغير كل شيء. عندما يقف واحد فقط ويقول لا. نقف أبرا. لن يحكم علي. لن يحكم علي. أقسم أنا البالغ من العمر يماثل شخصيا أمام المحكمة، أراكم أمام سموكم أصحاب المقام الرفيع، السادة العظام، رؤساء محاكم التفتيش في كل مكان، وأساقفة كل الأزمان، المبجلون، القائمون في الوسط، القائمون للقضاء على الشرور والمروق والهرطقة. وأنا أضع نصب عيني نصوصكم وآراءكم المقدسة وألمسها بيدي. أقسم إنني آمنت سأؤمن في المستقبل بمعونة الله بكل شيء وبكل مقدس وبكل شيء تقررونه. إنني أنكر كل ما علمت، كل ما عرفت، وكل ما فهمت. إنني أتوب وأقسم إنني أنكر وألعن وأسب بقلب مخلص وعقيدة مخلصة كل التفكير وكل هذا الإلحاد وكل رأي مخالف وآراء.
كان يمكن أن يسبب ثبات رجل واحد هزات كبيرة للعالم. في ظل غمام كريه من الخرافات والأمثال القديمة والتأويلات التي تخفي نظامهم، بل تخفي مكائدهم في تسيير الناس، فإن متابعة البحث وإعمال العقل للوصول للحقيقة تتطلب كما يبدو لي شجاعة خاصة. تلك المعرفة التي لا تتحقق إلا